والله جبنا كنز، كنز هذا. الله حيه. ايش قد عندك ورثه؟ ها. ايش قد عندك ورثه؟ عندي كومة. امتى تموت؟ ها. امتى تموت؟ الخميس العرس والجمعة الدفن. قربان الله، يعني ضحك خيت فاهم معاه. طب حدا يجينا هنا. لا لا، اني ارملة وهاي مطلقه وارمله. شو تريد منها؟ اي تريد منه؟ اي عجبتك؟ اي أنا. خيو تاخذها واني مجاني. شو حسوي؟ ورثت هسه مو هسه. حلو، انت حلو. تريد بوسه؟ فيك خيي فيني بوس. يا ولد، عجل تريد تدكن علي؟ ايش بيك؟ ما ادك عليك عجل، انت مرت ادك عليك. بس ونبعد عني يا ولد. حوته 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 حوته. شنو هذا؟ مراقبين، عم يراقبونا. يراقبونا؟ يراقبونا بهاي. ريحتك تقتل. شنو؟ ايه. في ريحه. شنو هذا؟ ها. تليفونه. هذا تليفون من 2009. شيخ شيخ خذ لك. يا ولد، 20 يا قلت ماك. لك. رح يسوون بي هذا. عم يدقوا لك، ده شغال ضوء عم يدقوا لك.